الخير عليكم ومرحبا بكم سور لا شين يوتيوب لا بيل اسيت دي زيت طبخ مع ليلى اسهل. راني معكم اليوم باش نديرو بطبوط، يعني بطبوط ساهل نديرو دي ميني، يعني يجي صغير ساهل بمقادير يعني مضبوطه، ما فيش حاجه كبيره بزاف. و ميم طون لي فاس راح ندير لكم دو فاس تاع البطبوط، يعني البطبوط نديروه كامل مي من ديك نحصلو في لا فاس واش نديرو. حنعطيكم يعني دو فاس اوريجينال، يعني فاصون شويه دو لوردينير واحد باش يبدل شويه. واش عندي كوم انغريديون؟ نجوزو بسم الله. هنا عندي 2 كيلات تاع دقيق رطب كيما راكم تشوفوا فيه، وعندي هنايا كيله تاع لا فارين. الكاس انا كيلت بالكاس، يعني 2 كيسان دقيق رطب وكاس فارينه. الكاس ديالي يرفد 220 مليلتر، دونك 2 كيسان سميد وواحد تاع الفارينه. واش راح نديرلو؟ راح نديرلو الخميره تاع الخبز، مغرف كبيره تاع خميره تاع الخبز، وراح نديرلو مغرف كبيره لا ميم شوز تاع السكر هكذا، يعني باش يتفاعل لي الخميره فاسيلمون. عندي هنايا لحظه يعني حليب اون بودر، عندي كيف 2 مغارف كبار تاع حليب اون بودر. اللي ما عندوش الحليب اون بودر يقدر يطم العجين ديالو بالحليب في بلاصه الماء. وعندي هنايا ثاني تقريبا 2 مغارف كبار تاع الزيت، دونك 2 كيارا سوب دويل. راح الملح بيان سور راح نديرو تقريبا يعني واحد المغرف تاع الملح ديالي كله نحطو بعيد على الخميره. فوالا هكذا راح نخلط كاع لي زانغريديون ديالي، وراح نبدا نزيد يعني في الماء الدافي. الماء ديالي هنا يكون دافي، راح نطم به العجينه ديالي. هنا تقريبا راح ياخذ لي حتى كيلة ونص تاع الماء الدافي. وانتم سا ديبون كل واحد على حساب يعني الدقيق ديالو وعلى حساب لا فارين ديالو. نطمهم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هاي لاباط ديالي ابخي ما طميتها كيما راكم تشوفوا، يعني نطموها شويه تكون يعني متلوقه شويه، يعني تتلاصق هكذا شويه في اليدين، يعني باش البطبوط ديالي راح يجيني طري وخفيف. راح ندلكها هكذا شويه بين يديا، يعني تقريبا واحد 5 دقائق حتى يعني تبدا العجينه هذيك في يدي دير الفقاعات شغل تترتق العجينه هذيك في يدي، غير تبدا تترتق يعني هكذا. هذا وين بديت نعجن فيها راهي بدات ديجا تترتق في يدي. راح نحطها تخمر ونخليها سا ديبون 45 مينوت ساعه على حسب الحال تاع اللي تكونوا فيه. كيما اليوم سخانه يعني على بالي بلي ما راحش طول باش تخمر لي، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هاي ليك لاباط ديالي لهنا ابخي ما خمرت، كنت يعني جلي ديغازي خرجت لها كاع هذاك الغاز، جلي فاريني. هنا درت سنيوه درت فيها طرشون نمقي ورشيتو بالفارينه كيما راكم تشوفوا. وهنا درت البلون دو طرافاي ديالي درت له الفارينه، وراح نبدا نحل في لاباط ديالي بالعقل. نحلها نحلها يعني رقيقه، ما راحش ديباسي يعني تقريبا 5 ملم، يعني 1 دمي سنتيمتر ديبيسور، يعني باش البطبوط يجيني خفيف وبنين وفارغ من الداخل. هاي ليك لاباط ديالي هنايا ابخي ما حليتها كيما راكم تشوفوا، يعني حليتها رقيقه. راح نحكم ان بورت بياس يكون مدور ماشي كبير بزاف، يعني راح نخيرو يكون صغير شويه هكذا باش البطبوط ديالي يجيني شباب ومتحوف. راح نقطع هكذا كيما راكم تشوفوا بلون بورت بياس، واذا شتوه يعني يلصق شويه كيما نصرى لي لهنا، راح ديروا له شويه فارينه هكذا، راح يساعدكم في الخدمه. نقطع براتيكمون كامل هكذايا بالعقل نقطع، ومن بعد نحنرفد يعني بالوحده نحنرفد دوك باش تشوفوا قبل ما نكمل. فوالا شوفوا شحال جاو صغار ومتحوفين. راح نحطهم في السنيوه ديالي هذيك اللي راهي فيها لا فارين، نغطيهم ونخليهم يعني يخمروا اون دوزيام فوا اون فانتين دو مينوت. نكمل لا كونتيتي ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هنا كيما راكم تشوفوا سخنت المقله ديالي، يعني مقله تكون مليحه ونتيا ديزيف يعني ما تلصقش.
نسخنها وحطيت فيها البطبوط ديالي يطيب كما راكم تشوفوا راهو يتنفخ، يعني فين بلي راهو جا خفيف. راح نقلبهم نطيبهم دو شاك كوتي هكذا كما راكم تشوفوا في المقله خير، يعني راح يطيبوا لكم بالخف، ما راحش يشدوا لكم بزاف الوقت. انا نكمل نطيب كاع لا كونتيتي اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هاو البطبوط ديالي لهنا كيما راكم تشوفوا فيه ابخي ما طاب. شوفوا لا كونتيتي يعني اللي عندي اون بليس، يعني ولادي راهم كلاو منه شويه كي طاب هكذاك سخون صافي. يعني واش مديت لكم كوم انغريديون راح يخرج لكم تقريبا اكثر من 50، يعني تلف لي برك الحساب خرج لي يعني اكثر من 50 حبه. انا ما راحش جو في با تو فارسير، راح نفارسي اون كونتيتي، لوطر كونتيتي راح نديرها دون ان ساشي دو كونجيلاسيون ونديرهم في الكونجيلاتور نجبدهم كي نحب ندير. فوالا هنا واش عندي بور لي فارس. هنا عندي فروماج هدايا تاع لي ساندويتش. عندي هنا لا بروميير فارس فيها واش فيها حبه زروديه رابي، عندي طون طوماط يعني كنت خلطته مع لا كاروت رابي بحبه زروديه مرابيه، طون تاع طوماطيش. عندي شويه مايس وشويه تاع زيتون رابي. انا هنا باش نيفيتي ندير لا مايونيز، دونك هكذا كي يكون على طوماط الطون ديالي راح يجيني ماشي ناشف. لوطخ فاس ديالي واش عندي هنايا مرقاز تاع البولي كنت قليته وطيبته يعني وقطعته هكذا صغار. عندي طوماطيش مقطع صغيره، شلاضه تاع الورق، وكيف كيف شويه زيتون. راح نبدا بور فارسير يعني لي البطبوط ديالي راح نحلو. فوالا راح نوري لكم نحلو كامل هاوليك، يعني ما شاء الله جاني هايل فارغ من الداخل. راح نحكم نبدا بلا فارس ديالي نوري لكم يعني واحده برك ولا نحكم شويه فروماج هدايا تاع لي ساندويتش. فوالا راح نحطو لداخل وراح ندير اون كونتيتي تاع لا فارس ديالي هكذا وراح نحطهم في صحن التقديم. فوالا هذه الاولى. راح ندير معكم لا دوزيام باغاي نحل البطبوط ديالي. فوالا هكذا كيما راكم تشوفوا هاوليك. فوالا نحكم لا دوزيام فارس باغاي ندير شويه تاع فروماج. اذا ما عندكمش هذا الفروماج ديروا دي فروماج اتارتيني يعني يجي بنين تاني كبير. وراح نحكم ونعمر لا دوزيام فارس ديالي. نقدروا نغلقوهم يعني افيك دي كوردون يجوا خفاف بنان يعني و فريمون يعني يولموا في رمضان، يولموا في الصيف واحد يخرج ولا يعني يديهم معاه ولا يولموا دون دي ريسبسيون، واحد يلغوصوا هكذا مع العشيه يديرهم كوم سورت دو سالي. فوالا انا نكمل لا كونتيتي تاعي اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. فوالا هاو البطبوط ديالي راهو واجد ابخي ما عمرتو. هاهم الحشوات لي دو اللي درناهم، هاديه تاع لي كاروت وهاديه تاع المرقاز لا طوماط اي تو. فوالا جاني بزاف خفيف جاني هايل ولي فارس تانيت بزاف بنين. نتمنى تجربوهم وان شاء الله يعجبوكم. فوالو سيتي لا روسيت ديالنا تاع اليوم بطبوط، ان شاء الله تعجبكم. يا بيانتو ان شاء الله بور اون اوتر روسيت. حفظكم ويعطيكم الصحه.